وعشان الشيء لزوم الشيء، فالفرخة اللذيذة دي لازم حبة رز كده بالخلطة يدلعوها. ومش بس كده، لأ، حبة مكسرات كمان يشخلعوها. تعالوا اقولكوا احنا بنعمل الرز بالخلطة ازاي في نورس كيتشن عشان تعرفوا تعملوه في البيت احسن مننا كمان. ندخل في الوصفة على طول. معلقة كبيرة من السمنة، عليها كوباية من الرز البسمتي، هاخدهم تقليبة على النار، يعني كده احس ان الرز كله اتكفر بالسمنة. وهكون مجهزة بصلة صغيرة مبشورة، عليها الزبيب بتاعي ومعلقة كبيرة من القرفة. والزبيب لازم يتحط في الخطوة دي علشان ما يبقاش مزعج في الاكل. بعد كده هاخدهم كلهم تقليبة برضو على النار كده لحد ما اشم ريحة البصلة مع القرفة. وبعد كده هجهز معلقة كبيرة من السكر وهحطها على النار لحد ما يغمق لونه. انا هفضل معاكم في الخطوة دي عشان مهم جدا ان لونه ياخد لون كويس، يعني ما يغمقش قوي فالطعم يبقى محروق ومر. لازم ياخد لون حلو. بعد كده هقوم حاطة عليه معلقتين كده او نص كوباية من الشوربة اللي هحطها على الرز. انا بحط للرز بالخلطة شوربة، مش بحط ابدا مرقة. بس لو انت ما عندكيش شوربة فراخ او لحمة ممكن تستغني عنها وتحطي المرقة عادي، مفيش مشكلة. هفك الرز طبعا في الشوربة كده. وبعد كده هجيب حلة الرز بتاعتي اللي انا كنت حمرتها بقى بالبصلة والزبيب، ولو عندك كبد وقوانص مسلوقين كمان قطعيهم جواهم في المرحلة دي. هبتدي احط السكر بتاعي المحروق. وبعد كده هحط معيار المية بتاعي، كوباية الرز البسمتي عليها كوبايتين من الشوربة. هقلب المكونات دي كلها كويس مع بعض. وبعد كده دي اخر مرة هستخدم فيها المعلقة. لما هحب اقلب او اتأكد ان الحاجة او الرز استوى ولا لا هنستخدم الشوكة. وبس كده. بعد ما هيتشرب هنوطي عليه خالص، وبعد ما هيستوي هيطلع مفرفر والحبة بحبتها وجميل جدا. بنغرفه في السيرفيس وبعد كده بنحط عليه المكسرات اللذيذة، وبألف هنا وشفا على كل عملاء نوراس كيتشن.